Plus fort, plus fort. عمو. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية. برعاية مجمع الشروق وشركة رامي، تابعوا معنا حصريا حفلات عمو يزيد عبر مدن الوطن، وهذا كل جمعة على 10:30 صباحا. يزيد يرحب بكم. يوم 22 استشهد بطل جزائري معروف. العربي بن مهيدي. لا لا، مصطفى بن بولعيد. ألف تحية يهديها لكم. هذا الجمعة حفل حديقة التجارب بالعاصمة. نشكروا العم يزيد اللي فرح دراري وجوزوا عشية في زهاهم مليح مليح. نشكر عمو يزيد، نشكر قناة شروق بزاف بزاف كي جات ودارتنا هنا في Jardin des. قبل بدء الدرس قالت أروني واجبكم، وضعت يدي فوق رأسي وصار صوتي أبكم.